بسم الله. اليوم لي في باغي نديرو كوم ديبي، باغي نبدو بسكوي تاع مول العجيب، حاجه خفيفه شوكولا بور لي زانفون، باش غدوه الصباح ان شاء الله يتقهوكم، غدوه عاد يبدو قرايه باش ما يمشيوش هكا ليكول. عندي هنا 3 حبات بيض كومبلي، 3 حبات. غادي نعطيكم لي ميزور على كويير باش حتى وحده ما تجيب لنا حجه ولا تقول لك ما عنديش ميزان ولا وعرتيها لنا ولا. هنا عندي زيت، نديرو 1 2 3 4 5 6 7 8 مغارف زيت. عندي الحليب، نديرو 1 2 3 4 5 6 7 8 مغارف حليب. دوكا نديرو كيف 8 مغارف سكر، بصح شوفوا السكر ما نعمرش المغرف بزاف. 1 2 3 4 5 6 7 8 سكر. نجيب الفوي تاعي، تخليطه خفيفه تو سامبلومون، لي زانغريديون يدخلوا في بعضهم. هنا اللي بغات تضرب بالباتور تضرب البيض والسكر، طلعهم مليح ومن بعد تزيد الزيت بشويه كي الخيط ومن بعد تزيد الحليب، ثاني سي فوزابل. بصح حنا راني حاجه خفيفه، راه الليل خفه باش نوجد كاش حاجه لي زونفون الغدوه الصباح ان شاء الله. فوالا صاي، غير يقدر نخلطو، يقدر ما نحسو السكر تاعي داب في وسط لي زانغريديون. فوالا دو كاكاو معمرين مليح كيما انا. هذا كاكاو راني مغربلاته، حاجه دو بون كاليتي، كاكاو مارون يكون دو بون كاليتي ويكون مغربل. ثاني عندي لا فارين ندير 6 كويير عاملين مليح، دونك 6. دونك كي تجيو تحسبوا كلشي هادو 2 3 4 5 6. كي نجيو نحسبوا درنا 3 بيضات، درنا 8 سكر، 8 زيت، 8 حليب، و8 انتر كاكاو اي فارين. مالا لو ميلانج كاكاو فارين يجونا 8. قبل ما نخلطو هنا نزيدو وحده لوفور، دو بريفيرونس ديرو نواره. انا كوم ما راهش عندي نواره ماشي ندير هادي كريمه، بصح غير كيف لو ميم ريزولطا تمدها هنا. نخلطو هنا، ندخلو لا فارين والكاكاو، ندخلوهم مليح في هذيك لا بريباراسيون. فوالا هاو كي جانا سي ان بو ليكيد، شحال ما كانت خفيفه تجينا هشيشه من داخل وما تجيناش معجنه. ثاني هاد الصوالح يلعبوا دور، خاصش العجينه تجي ثقيله بزاف
لو طون دو كويسون تاني ما يكونش النار قليله وما تكونش النار قويه بزاف باش يطيبوا من برا ويقعدوا معجنين. دونك ها هما المول العجيب اللي ماشي نخدم فيه. انا هنا درت لو بور اي لو كاكاو في بلاصه لا فارين. علاه درت كاكاو؟ باش كي نقلبهم ما تجينيش هذيك لا فارين، هذيك الفارينه اللي سوبودريت بها ما تقعدش تبان. دونك نعمر كيما انا نستعمل هذا تاع لي كلاص، نتوما هنا اللي تساعدكم غير بلا كويير ولا راهم كاين بزاف صوالح اللي تقدري تعمري بيهم. انا نعمر هكا، نعمرو لا مواتيي فوالا. خاطر مازال يزيدو يتخمروا فيهم لا لوفور، ما غاديش نعمروهم بزاف باش ما يفيضوناش. مع شويه جارين كنت كتريلهم يفيضوا يسيحوا. نكمل كاع هادو لي مول اللي عندي ندخلهم يطيبوا 180 دوغري. اللي ما عندهاش المول عينها ميزانها نار متوسطه، قدر اللي ينشفوا غير ينشفوا ونعاود نوريهم لكم واجدين. ونديرو انصامبل لا غاناش اللي غادي نعمرو بيها هاد الكيك العجيب. دوكا نوجدو لا غاناش وشوكولا اللي راني ماشي نديروها في وسط هادوك لي كرو، هادوك الفراغ تاع المول العجيب. عندي هنا كريم ليكيد، كاينه هذه خفيفه وكاينه الاخرى اللي تجي فيها 33 غرام دو ماتيير غراس. هنا 200 غرام فيها هذه، نديرو 200 غرام كيما انا هنا راني دايره نصها، ندير 100 غرام خاطر ما عنديش كميه كبيره نتاع نخلي لا كريم ليكيد تحمالي. هنا راني موجده شوكولا نوار 100 غرام، خاصنا نديرو لا ميم كونتيتي غير باش تفهموني. لا ميم كونتيتي نتاع لا كريم ليكيد نديروها شوكولا. الا درت 200 غرام كريم ليكيد ندير 200 غرام شوكولا نوار ولا اولي. الا درت 100 غرام ندير هنا 100 غرام. هنا 100 غرام شوكولا راني مقطعتها هكا رقيقه. نخلي لا كريم ليكيد تحمى ونوريكم كيش نديرو لها. غير تحمى لنا مليح، نسيبوها تحمى فوالا. كي تحمى نخويو هذيك الشيكولا، ها هي الشوكولا اللي كنت مقطعتها رقيقه نخويها عليها. هنا خاصني ها هي هنا ما نحركش ما ندخلش كاع بابي اسويتو ولا بابي ابسوربون، ونغطي عليها نخليها مده 3 دقائق ولا حتى ل5 3 دقائق ونوليو نحركوها. دونك لي في ها هما وجدوا لنا الكيكات تاعنا. نوريكم نفدو وحده، شوفوا الشكل تاعها خفيفه تجي ايبونج، ما تجي لا ناشفه لا والو. ها هي توجد 5-10 مينوت تكون واجده نار متوسطه. ها هي لا غاناش، كي تفوت 3 دقائق نحركها. دوكا نجي نعمر لا غاناش هنا هاد الفراغات
نعمر غناش وشوكولا. هنا عندكم اختيار واسع تقدروا ديروه، اللي تبغي شوكولا اولي، اللي تبغي ديرهم كاع بيوضه ديرهم او سيترون. هنا دير اون كريم او سيترون. ديجا دوك ندير لكم لي طارتليت او سيترون. هاهي منال صاحبتي اللي قالت لي ديري لي لو بسكوي، ها هو بسكوي ما معجن ما ناشف. نقدروا نديروه في لي مول انديفيدويال كيما هادو، ونقدروا نديروه في ان مول غون كبير عجيب ولا ماشي عجيب، نيمبورط كال مول تقدروا ديروه فيه. انا هنا عندي هاد لي بولات شوكولا يجو اروماتيزي غير بور لا ديكوراسيون. نتوما ديروا اللي تبغوه هنايا تذوقوا كيما تبغيو. انا كوم غادي نديرهم غير بور لي زونفون، قهوه تاع الصباح، ما غاديش نكلف حاجه كبيره في التزيين. مازال جايين الميام ان شاء الله، وندير لكم صوالح اللي يجو بيان ديكوري ويرفدوا الوقت في لا ديكوراسيون. حنا هادو درنا حاجه خفيفه وبنينه، غو شوكولا بور لي زونفون هذاك ما يبغوا. هاهي الوصفه تاعنا، اخرو هادو. ما تضحكوش عليا، راني كيما ام وليد راني ام وليد يا هضره لي في. عجبتكم؟ نستنى فو رياكسيون، قولوا لي لا عجبتكم الوصفه، واللي سيتها تقول لي لا سيتها وخرجت لها شابه ترد لي خبر. اتوت.